مؤمن زكريا، اللاعب اللي كان بيلف العالم علشان يحصد البطولات، دلوقتي بيلف في بلاد الدنيا يتعالج من مرض نادر. ووسط كل ده بيطلع كلام غريب عن سحر معمول لمؤمن ومدفون في المقابر، وإنه هو السبب في كل ده. إزاي مؤمن عرف الموضوع؟ وإيه الحكاية اللي حصلت معاه؟ بس قبل ما نكمل، لو مهتم تعرف كل جديد ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. الحكاية بدأت بشكل غريب لما التربي كان بيحفر علشان يزرع شجر في واحدة من المقابر في القاهرة. وقت ما كان بيحفر لقى عروسة وورقة ملفوفة وعليها طلاسم وأسماء نجوم كبار، ومن بين الأسماء دي شاف صورة لمؤمن زكريا ومراته ريهام الشيمي مكتوب عليها كلمة مرض وكلام تاني غريب. التربي ما صدقش عينيه، حاول يوصل لمؤمن علشان يبلغه باللي شافه، ومؤمن ما كدبش خبر وأخد الشيخ وراح بنفسه يتأكد من كلام التربي. الخبر عن السحر انتشر بسرعة على السوشيال ميديا بعد ما عمرو الدرديري الناقد الرياضي نشر على فيسبوك لا حول ولا قوة إلا بالله العثور على سحر مدفون لمؤمن زكريا في إحدى المقابر. من بعدها الدنيا اتقلبت على السوشيال ميديا، واتقسم الناس بين اللي بيدعي على اللي عمل السحر وبين اللي بيدعي المؤمن إن ربنا يشفيه، خصوصا وإنه لاعب محبوب وله مكانة كبيرة في قلوب جماهيره. في نفس الوقت المعالج الروحاني محمد قطامش كتب على صفحته: إصابة مؤمن بمرض التصلب الجانبي نتيجة للسحر، واللاعب محتاج لجلسات رقية شرعية لإبطال السحر، وإنه عنده القدرة يعالجه وخلال 10 جلسات بس هيرجع كويس. الغريب في الموضوع إن المعالج قال إن اللي عمل السحر ده هو مدرب مشهور ولاعب سابق بسبب رفض مؤمن التوقيع لأحد الأندية. كل ده ومؤمن لسه ساكت، مفيش ولا تعليق رسمي منه ولا حتى لحد مقرب منه، والناس كلها مستنية تشوف الحقيقة فين. مؤمن زكريا بقاله 4 سنين بيعاني من مرض التصلب الجانبي الضموري، مرض نادر بيسيطر على الأعصاب ويخلي الجسم يفقد السيطرة على العضلات، وده خلاه مش قادر يتكلم ولا يتحرك زي الأول، وكل يوم جسمه بيتعب أكتر. سافر كتير أملا في العلاج، لكن للأسف مفيش تحسن. دلوقتي السؤال اللي شاغل بال الناس كلها: هل فعلا السحر هو السبب في مرض مؤمن زكريا؟ وهل لو السحر اتفك ممكن يرجع زي الأول؟ ولا هي مجرد مصادفات وأقدار ربنا؟ كل اللي نقدر نقوله إنه في النهاية دي أقدار مكتوبة، لكن عندنا أمل كبير إن مؤمن زكريا يرجع أقوى وأحسن. إيه رأيكم في موضوع السحر ده؟ شاركونا في الكومنتات، هل فعلا ممكن يكون السحر السبب؟ ولو حد عنده نفس التجربة مع السحر يقولها لنا في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.